اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. القصة دي للكاتبة المبدعة شهد حواس. وتعالوا بينا بسرعة نشوف القصة بتحكي عن إيه. قصتنا بتبدأ في بيت صغير، وتحديدا في أوضة بنت وأخوها عندهم 5 سنين. كانوا نايمين زي الملايكة مش حاسين بأي حاجة. وهنا بتدخل مرات أبوهم أسماء. يا أختي انت وهو كل ده نايمين ولا إيه؟ اصحي يلا يا بت يلا عشان تنزلوا تجيبوا لنا الفطار. ايه القرف ده يا اختي انت وهو؟ فتحت البنت الصغيره عينيها. معلش يا طنط سيبينا ننام شويه لاننا ما نمناش امبارح، وانت عارفه ان احنا مخلصين غسيل المواعين امبارح بعد الساعه 12 بالليل ما لحقناش ننام. نعم يا حبيبتي بتقولي حاجه؟ قومي يا بت امي يلا، انت فاكره نفسك في بيت اهلك ولا ايه؟ لا يا حبيبتي فوقي، ده كفايه ان انا سايبالكم تعيشوا هنا معايا مش تقرفوني كمان. صح ساعتها مالك على صوت زعقها. يلا يا ملك يلا قومي يا حبيبتي خلينا نشوف هنعمل ايه. هو ايوه مالك كان طفل عنده 5 سنين، لكن كان عقله اكبر من كده بكتير. كان عاقل وواعي وعارف كل حاجه بتحصل حواليه، على عكس ملك اللي كانت بريئه جدا. ايوه يا حبيبتي قومي يلا خليكي كده زي اخوكي ما تبقيش كسوله. بتقوم ملك ومعاها اخوها مالك، وبتخرج مرات الاب وبتسيبهم. ملك اللي قالت انا تعبت قوي يا مالك من العيشه دي، هي ليه بتعاملنا كده؟ يا ريت ماما كانت عايشه بجد، انا تعبت قوي. قرب منها مالك وبيطبطب عليها وبيواسيها. معلش يا حبيبه قلبي انا عارف ان الموضوع صعب عليكي، بس صدقيني بحبك، وطول ما احنا مع بعض مفيش حاجه هتزعلك ابدا. انا كل حاجه مزعلاني اصلا، كل حاجه انا مش عارفه انام ولا عارفه اكل ولا عارفه حتى العب زي باقي العيال ولا عارفه اعمل اي حاجه. احنا كلها كام يوم وداخلين على رمضان ويا عالم بقى. ما تقلقيش ما تقلقيش يا حبيبتي، صدقيني كل حاجه هتتحل. حتى ابوكي انت فاكره ان هو هيصدقنا؟ مش هيصدقنا لو قلنا له اصلا، مش هيصدقنا لان انت عارفه هو قد ايه بيحبها. طب يلا خلينا ننزل نجيب الفطار بدل ما تدخل وتبهدلنا دلوقتي. فعلا بينزلوا هما الاتنين يجيبوا الفطار. بعد شويه بيتجمعوا كلهم على الفطار، الاب ومرات الاب وملك وملك. طنط اسماء بتشتكي منكم ليه يا عيال؟ سحلينها ليه؟ انا مش قلت لكم اي حاجه تقولها لكم تسمعوا كلامها فيها؟ ولا هو الكلام ليه ما بتسمعش؟ ملك ساعتها اللي قال على فكره ما فيش حاجه بتقولها لنا لما بنعملها، انا مش عارف هي متضايقه من ايه اصلا. ولا تحترم نفسك وانت تتكلم عنها، انت سامع ولا لا؟ دي امك. والله بعمل لهم كل حاجه وكل اللي هم عايزينه، باكلهم وبشربهم وبعمل لهم كل حاجه، بعملهم كويس، مش مقدرين كده وبيعاملوني وحش كمان. بصلها مالك باستهزاء وسخريه، بعدين كمل وقال معلش يا بابا حقك علينا. اما ملك اللي قالت بس حق علينا على ايه يعني؟ على فكره احنا مش بنغلط في حقها، هي كل يوم بتدخل تصحينا على الساعه 6 الصبح وقبل 6 علشان ننزل نجيب لحضراتكم الفطار. ليه بتعمل كده؟ شش بس يا ملك ما تتكلميش لو سمحتي، خلاص مفيش حاجه يا جماعه. شوفوا بتتكلم ازاي، بنات اخر زمن. خلاص اتعدلوا بقى واستهدوا بالله، احنا كلها بكره وبعد بكره رمضان، اهدوا بقى. والله بقى كده لعيالك مش ليا. اهدي يا اسماء لو سمحتي، وانتوا لو ما سمعتوش كلام طنط اسماء صدقوني هتشوفوا تصرف تاني. حاضر يا بابا اللي تشوفه. مالك جدع، انما البنت ام لسان ونص دي اللي ما حدش قادرها ولا حد قادر عليها، اسلوبها وحش، ما بتعرفش تتعامل كويس، كل ما اكلمها ترد عليا الكلمه ب10. ملك لمي نفسك، لو طنط اشتكت منك تاني ما تعرفيش انا هعمل ايه، انت سامعه ولا لا؟ كفايه ان هي بتخدمكم وكفايه ان هي بتعمل لكم اكلكم وشربكم. حاضر يا بابا. بعد شويه بيمشي الاب، وكان قاعد ملك وملك في اوضتهم بيلعبوا. ساعتها دخلت عندهم اسماء. ايه ناويين تلعبوا كتير ولا ايه؟ يلا يا حبيبتي انت وهو قوموا يلا عشان تنضفوا الشقه علشان رمضان، يلا يا بنتي نجري. شقه ايدي اللي ننضفها؟ احنا اصلا مش بنعرف نعمل حاجه في حوار التنظيف والكلام ده خالص، ننضف ايه؟ والله ما بتعرفوش تنضفوا. طب بحب اكلمكم ابوكم ولا هتعملوا ايه؟ قوم يا ملك قوم ما نشوف اخرتها نعمل اي حاجه. نقوم ايه؟ هنعمل ايه؟ ما تهزروش، او احنا هنعرف نعمل اي حاجه في الشقه دي؟
ده شقة طويلة عريضة هنعمل فيها ايه؟ قومي بس وربك هيحلها، ما تقلقيش يلا قومي. وفعلا قاموا هما الاتنين، بس هما الاتنين قرروا يبوظوا الدنيا في الشقة بحجة انهم اطفال ومش عارفين ينظفوا ولا يعملوا اي حاجة، عشان يعلموا مرات ابوهم درس. وفعلا مفيش 5 دقايق ومرات الاب شافت كل حاجة حواليها عمالة تبوظ. ايه القرف ده؟ القرف اللي انتوا بتعملوه ده؟ هو انتوا ما تعرفوش تعملوا حاجة عدلة في حياتكم ابدا؟ مفيش منكم منفعة. ما انا قلت لحضرتك يا طنط اسماء، قلت لحضرتك قبل كده ان احنا مش بنعرف نعمل حاجة، احنا اطفال، هنعمل ايه في شقة طويلة عريضة زي دي؟ انت كمان بترد عليا؟ ده انتوا قلات الادب قوي، عايزين تتشدوا وتتربوا من اول وجديد، هعرف بقى ازاي اربيكوا. دخلت اسماء جوه وجابت عصايه ونزل الضرب في العيال من غير رحمه. قعدت ملك ومالك في الصاله وهم بيعيطوا بوجع. يا ريت ربنا كان اخدنا مع ماما، ماما مشيت ليه يا مالك؟ مشيت وسابتنا لوحدينا، انا تعبت من غيرها، الدنيا وحشه قوي. ما تقلقيش يا حبيبه قلبي، ما تقلقيش، كل ده هيعدي، بعدين ربنا معانا وعمره ما هيسيبنا، ما تقلقيش من حاجه. اطمنت ملك من كلامه، كان اخوها مالك هو الحاجه الوحيده اللي كانت ملك بترتاح وهي موجوده معاه، لانه كان توأمها ونصها التاني. بعد شويه جه الاب من الشغل وشاف العيال قاعدين في الصاله وشكلهم المتبهدل. اللي انتوا عاملينه ده، القرف اللي في الشقه ده، الشقه مبهدله كده ليه؟ فين طنط اسماء؟ وقبل ما العيال يردوا جت اسماء وهي بتتكلم بحزن مصطنع. يعني ينفع كده؟ انا قلت لهم هقوم انضف الشقه، قالوا احنا هنساعدك، ابص الاقوهم بوظوا الدنيا، بهدلوا كل حاجه، دلوقتي مضطر انضف كل حاجه من اول وجديد، مع ان كنت قربت اخلص وظبطت الدنيا. تاني؟ هو انتوا كل شويه تعملوا له مشكله؟ هو انتوا مش بتعرفوا تقعدوا ساكتين ابدا؟ جه الاب وكمل عليهم ضرب، والعيال الغلابه ما عرفوش يتكلموا ولا يقولوا اي حاجه، اخدوا بعضهم ودخلوا على اوضتهم وهم بيتحسروا على اللي بيحصل ليهم. معلش يا اسماء، انا عارف كويس ان هم مغلبينك، وعارف اني محملك مسؤوليه صعبه، بس اسف حقك عليا، كل ده هينتهي ان شاء الله قريب. بس انت عارف قد ايه بعملهم كويس وهم بيغلبوني واسلوبهم معايا وحش. عارف يا حبيبتي كل ده، حقك عليا، ما تزعليش نفسك، انا هربيهم وادبهم، ما تزعليش يا قلبي. ما اقدرش ازعل منك يا قلبي، بس عشان خاطر اشد على العيال شويه لانهم بيتعبوني قوي. حاضر يا حبيبتي، ما تزعليش ولا تزعلي نفسك بس. وبعد شويه كان قاعد ملك وملك كانوا قاعدين قدام التلفزيون بيضحكوا. الهانم والاستاذ قاعدين وسايبين الشقه تضرب تقلب، مش همكم؟ قوم يا زفت انت وهي روقوا الشقه. هو في يا طنط؟ هو حضرتك كل ما تشوفينا قاعدين عايزه تشغلينا وخلاص؟ اهدي يا ملك واسكت انت بنت قليله الادب وما شفتيش تربيه، عقاب لك هتنضف الشقه دي كلها لوحدك، انت سامعه؟ لا مش سامعه، ده اسمه ظلم، حرام عليك يا شيخه، ليه بتعملي معانا كده؟ انت كمان بترد عليا، ورفعت ايديها ونزلت بيها على وشها. خلاص يا طنط، احنا هنروق الشقه، بس خلاص سيبي ملك. بعد ما ضربت ملك بالقلم دموعها نزلت بدون ما تنطق ولا كلمه، لكنها حست بوجع في قلبها اكتر من وجع اسماء على وشها. ملك اللي قرب منها ومسح دموعها وحاول يهديها وهو بيقول بصوت واطي: معلش يا حبيبتي ما تعيطيش، احنا لازم نصبر، ربنا معانا، والله مش هيفضل حد كده طول العمر. اسماء اللي بصلهم بحده وقالت: انا مش هعيد كلامي من تاني، الشقه تنضف دلوقتي، اللي هتتعاقبوا تاني وتاني كمان، مفهوم؟ ملك ساعتها شاور لملك انها تقوم. فعلا بدأوا ينظفوا الشقه وهم مكسورين وحاسين مفيش حد في الدنيا جنبيهم، بس جواهم كان في امل بسيط ان حياتهم تتغير، امل ان حد يجي وينقذهم من العذاب اللي هم فيه. بعد ما خلصوا تنظيف الشقه اسماء رجعت وبدأت تفتش في كل ركن عشان تتأكد انهم خلوش كل حاجه مظبوطه، لكن رغم تعبهم ملقتش اي حاجه تنتقدها، فاضطرت تسكت وتمشي. وفي نص الليل ملك كانت قاعده على سريرها مش قادره تنام، دموعها بتنزل بهدوء. قرب منها مالك وقال: ملك انتي صاحيه؟ مش قادره انام، كل حاجه بتوجعني، تعبت يا مالك، نفسي ماما ترجع. ما تقلقيش، انا بوعدك يوم من الايام هنخرج من هنا، محدش هيقدر يأذينا تاني. ملك اللي مسحت دموعها وبصت لاخوها بتعب: يا رب يا مالك، يا رب اليوم ده يجي بسرعه. مرت الايام وجاء اول يوم رمضان، كانت ملك ومالك بيلعبوا في الصاله. جت اسماء ساعتها وزعقت فيهم جامد: هي زفته انت وهو، انت يا بنت قومي يلا المطبخ
عشان تعملي معايا الاكل، ولا بقى هف واتمرمط كده وحضرتكم تاكلوا على الجاهز؟ انا صايمه زيكم بالظبط. والله يا طنط انا مش قادره اعمل اي حاجه، هو مأثر عليا قوي زيك. لا يا عينيا، حين ما فيش حاجه اسمها دلع، يا اما تعملي اللي اقولك عليه وانت ساكته خالص ما تتكلميش، يا اما هتشوفي وش تاني. ماشي يا طنط. هو حضرتك عاملنا اكل ايه النهارده على الفطار؟ عملت الموجود يا عينيا، رز وبسله. بس انا يا طنط مش بحب البسله وانت عارفه كده كويس. طب دلوقتي هاكل ايه؟ ما تاكليش خالص يا حبيبتي. اعمل لك ايه يعني؟ طب بالله عليك اعملي لي اي حاجه تانية جنبيها، لان بجد مش بعرف اكل البسله ومش بحبها، وحضرتك عارفه كويس. هو انت كمان هتتقطمي على الكلام والاكل؟ يا بنت انتي، انا مش عايزه الكلام ده. خلاص، انا ومالك اخويا هنروح نفطر عند خالته. والله يا حبيبتي تبقوا وفرتوا. يلا يا حبيبتي انت وهو، قومي يلا روحي عند خالتكم. بص لها مالك اللحظه دي وما اتكلمش، وفعلا اخد ملك وراح عند خالتهم. وهناك في بيت الخاله خالته، احنا تعبنا قوي من كل ده، تعبنا منها بجد، بتعاملنا بأسوأ معامله وبأسلوب وحش، وبتيجي تقول لبابا ان احنا بنعاملها وحش. يا حبايبي يا عيال، والله لو اقدر كنت اخدتكم قعدت عندي، بس اعمل ايه؟ ما اقدرش، جوزي مش هيوافق، اعمل ايه؟ ما تقلقيش علينا يا خالته، احنا كويسين، انا هاخد بالي من اختي، ما تقلقيش من اي حاجه. ايوه يا حبيبي جدع، خلي بالكم من بعض يا عيال، انتوا مالكوش غير بعض، بكره تكبروا، بكره تكبروا يا حبايبي، معلش استحملوا. بس الوضع بقى صعب قوي يا خالته، الوضع بقى صعب قوي، لدرجه انها حتى مش بتسيبنا نلعب ولا بتسيبنا نعمل اي حاجه احنا عايزينها. يا حبيبتي يا بنتي، حقك عليا يا قلب خالتك، حقك عليا. بس ابوكوا بيقول بتعاملكوا كويس وبتعمل لكم اللي انتوا عايزينه. هي يا بنتي يا خالته اللي بتعاملنا كويس، ده احنا تعبنا. انا لو وريتك اثر الضرب حرفيا هتتصدمي. بتقرب الخاله وهي بتحضنها بشفقه وبحزن عليها وعلى حالتها يا اخوها. هي بتضربك يا حبيبتي، معلش يا قلب خالتك، حقك عليا ما تزعليش، كله هيعدي يا قلبي. بالله عليك يا خالته، بالله عليكي خلينا قاعدين معاكي يومين، مش عايزين نرجع تاني. جه ساعتها من بره جوز خالتهم، اول ما شافوه بيخافوا، لانهم عارفين كويس ان هو مش بيحبهم ولا هم كمان بيحبوا اصلا. هي العيال دي جايه تعمل ايه هنا؟ هو انا مش قلت لك ما يجوش هنا؟ هو انا كلامي ما بتسمعش ليه؟ اهدى بس يا مسعد، اهدى شويه، بعدين دول ولاد اختي، يعني انا اكيد مش هسيبهم يعني ويجوا لحد هنا واقول لهم ما تجوش. يعني هو ابوهم يرميهم واحنا اللي ناخدهم ولا ايه؟ احنا ناقصين قرف. هو ايه اللي انت بتعمله ده؟ على فكره حرام عليك قوي كده، دول اطفال واحنا في رمضان كمان، حرام عليك قوي. بقول لك ايه، بلا في رمضان بلا غير رمضان، انا قلت لك العيله دي ما تقعدش هنا تاني. يلا يا بنتي انت وهو، قوموا خدوا بعضكم وامشوا يلا لكوا بيت يا حبيبتي. وفي اللحظه دي حست ملك وهو ان فعلا ما بقاش ليهم حد في الدنيا. يلا يا ملك خلينا نقوم نمشي من هنا، ما بقاش هنا لينا قاعده. هو احنا بيحصل لنا كده ليه يا مالك؟ ليه ما حدش بيحبنا؟ ليه ما حدش عايز يحس بينا انا وانت؟ بص لها مالك بحزن واخدها ونزلوا الشارع، وهم ماشيين شافوا محل فوانيس فاتح. الله يا مالك، شايف الفوانيس القمر دي؟ بص كده يا مالك، انا عايزه واحد. يا ريت فعلا كنا نقدر نجيب يا ملك، يا ريت. شايفه شكلهم حلو ازاي؟ تتوقع ممكن يجي اليوم اللي نعرف نجيب فيه وننزل نلعب؟ بجد نفسي في الحاجات دي قوي يا مالك. بكره يا حبيبتي لما اكبر واشتغل هجيب لك كل اللي نفسك فيه، حقك عليا، انا عارف ان ناقصك حاجات كتير، بس اوعدك هجيب لك كل حاجه. قربت ساعتها منه ملك وحضنته. بتقرب ساعتها ومن الست كانت بتراقب الموقف من بعيد. ازيكم يا حبايبي؟ يوقفوا في الشارع دلوقتي؟ ده احنا بالليل حتى. هيا ماما فين؟ ازاي تسيبكم بالليل كده؟ ماما عند ربنا، احنا كنا مروحين من عند خالتنا. قربت الست منهم اكتر وحضنتهم. يا حبايب قلبي معلش حقكم عليا ما تزعلوش، هي اكيد في مكان احسن. انت متأكدة ان هيجي اليوم الحلو يا طنط اللي احنا هنشوفها فيه؟ بجد شكرا يا طنط، انت قلبك طيب بجد يا حبيبي. طب استنوني هنا دقايق، ما تمشوش يا حبايبي. راحت ساعتها الست ورجع له في ايديها كل واحد فانوس، بتجيب لهم اكل وعصير وحاجات كتير حلوه. يلا يا حبايبي خدوا الحاجات دي وروحوا يلا قبل ما الدنيا كده تليل جامد.
الله يا طنط، كل ده لينا بجد والله يا طنط، انت عسولة قوي. ايوه يا روحة، كل ده ليكوا، خدوا الحاجة وروحوا يلا يا حبايبي. مشيت ساعتها الست بعد ما سلمت عليهم. شفت يا ملك، مش قلتلك ربنا مش هيسيبنا ولا هينسانا، وهيعمل لنا اللي احنا عايزينه واحسن بكتير. عندك حق يا مالك، انت كلامك صح والله فعلا، ربنا مش بيسيب حد. وقعدوا على الرصيف وهم بياكلوا. ملك وهي بتاكل قطعة الجاتوه الصغيرة بحماس. الله يا مالك، الأكل طعمه حلو قوي، مختلف كده، يمكن علشان احنا جعانين. ملك وهو بيشرب العصير وبيهز راسه بالموافقة. أيوة يمكن، بس يمكن برضه علشان اللي عطتهولنا ست طيبة من قلبها. الحاجات اللي بتتاخد بحب طعمها غير يا ملك. ملك بابتسامة حزينة وهي بتلمس الفانوس بتاعها. عندك حق، بس نفسي بقى في يوم ناخد حاجة تكون حلوة من أهلنا. نفسي بابا يبصلي زي ما الست بصتينا النهاردة، زي ما كانت خايفة علينا وانزلت جابت لنا الحاجات دي كلها. مالك هو بيحاول يخفف عنها بضحكة خفيفة. أيوة والله، أنا كمان نفسي حد ينادى عليا يقول لي يا ملك يا حبيبي جبت حاجة تحبها، بس للأسف حتى لما بنرجع متأخر محدش بيسأل، حتى محدش بيبص علينا أصلا. ملك وهي بتتنهد بحزن. يمكن علشان احنا مش مهمين عندهم، يمكن لو حد فينا حصل له حاجة مش هيفرق معاهم. طب بصي بقى، بدل ما نغرق كده في الحزن تعالي نلعب لعبة، نعمل تمنيات للسنة الجديدة. تمنيات؟ احنا أساسا محدش بيسمعنا. ملك وهو بيشاور على السما. احنا مش محتاجين حد يسمعنا، احنا نحط أمنيتنا هنا في السما ربنا هيشوفها على طول. ملك وهي بتفكر. طب ماشي، أنا بتمنى يكون عندي سرير دافي، مش عايزة أنام في البرد كل يوم. ملك وهو بيبتسم. أمنية جميلة. وأنا بقى بتمنى يكون عندي شنطة مدرسة جديدة بدل القديمة اللي بتتفكك من كل حتة. أنت عارف يا مالك، بس شنطتك أحسن من بتاعتي. ماشي، طب إيه كمان؟ بتمنى يكون عندنا بيت مليان دفى وحب، بيت فيه ناس بتحبنا بجد. ده حلم كبير قوي، بس مين عارف، يمكن ربنا يبعتهولنا قريب. ورجعوا ساعتها للبيت. محدش يهتم ولا سألهم كنتوا فين ولا اتأخرتوا ليه. ملك اللي قلبه حزن. شفت يا ملك، محدش يهتم، ده حتى ابوك اللي قال لنا كنتوا فين ولا اتأخرتوا ليه. ده احنا لو متنا محدش هيدور علينا. مش قلت لك احنا مش مهمين عند حد اصلا يا مالك. خلاص يا غالية، تعالي ندخل الأوضة دلوقتي وننام، لأن الوقت اتأخر. وفي الأوضة عند أسماء وجوزها. على فكرة انت عيالك كده بقوا قلة الأدب وقلة الذوق معايا، ما بقتش قادرة استحملهم. معلش يا حبيبتي، نوديهم فين طيب؟ ما انت عارفة انهم ايتام وملهمش حد غيري. مش بتاعتي دي، مش بتاعتي، مش هربي عيال غيري. انا كنت بعملهم كويس وهم اللي بطلوا على النعمة. قال ايه مش عاجبنا اكلك ونروح نفطر عند خالته. اكيد مش قاصدين، هم اكيد يعني يقولوا لك كده يعني. وبعدين انت عارفة ان فعلا ملك مش بتحب البسلة، وانا مش هعمل لحد اكل مخصوص. انا فعلا كنت عايزة اعمل بسلة وعملت بسلة، انا مش شغالة عند حد. ايه الكلام ده والاسلوب ده؟ هو في ايه؟ دول عيال، انت ازاي تحط عقلك بعقل عيال صغيرة؟ كبري دماغك شوية، مش كده؟ بعدين انت المفروض تكون حنين عليهم اكتر من كده. ابقى ايه؟ ابقى حنينة، اعمل اكتر من اللي بعمله ليهم. مش كفاية باكلهم والبسهم واخلي شكلهم كويس قدام الناس؟ يا اسماء بعد اذنك وطي صوتك كنت بتتكلمي معايا، انت سامعة صوتك عالي ازاي؟ ماشي، بس شوف لي حل مع العيال دول واتكلم معاهم، حرفيا زهقوني. يا اسماء بعد اذنك يا علي، دول اطفال عندهم 5 سنين، مستوعبة يعني ايه 5 سنين؟ انت عارفة يعني ايه؟ يعني ايه؟ يعني اطفال. اطفال بقى يشوفوا نفسهم عليا ولا ايه؟ انا ما اسمحش ان حد يشوف نفسه عليا ايا كان هو مين. مش كفايه ان احنا مستحملين قرفهم؟ مستحملين ايه يا قلبي؟ قرفهم؟ انت ازاي تقولي كده؟ انت عارفه ان انت بتقولي على عيالي دول ولادي، انت فاهمه؟ انا بزعل عليهم وبتعصب عليهم، بس ده مش معناه اني مش بتحبهم. طب معلش انا هنام. فعلا سابته اسماء ونامت. كان قاعد يفكر يا ترى الست دي فعلا بتعامل عياله كويس ولا لا. وتاني يوم عملت اسماء حاجه محدش يتوقعها. كانت ملك قاعده بتلعب مع مالك، جت اسماء واتكلمت. ما كانش عاجبك البسله والرز امبارح مش كده؟ تمام قوي، اهو انتوا الاتنين بقى مالكمش اكل عندي النهارده. عارفين انا هعمل ايه؟
ازاي هتسيبينا من غير اكل اليوم كله؟ انت عارفه حضرتك ان احنا صايمين. هو انا اقدر اسيبكم اليوم كله يا حبيبتي من غير اكل؟ هاكلكم يا قلبي، بس اكل هتعجبكم قوي عشان تتعلمي بعد كده تقولي ما بحبش البسله. والله ما هقول كده تاني، بس حضرتك ما ينفعش تعملي فينا كده، انت عارفه ان احنا صايمين. انت ما ينفعش تسيبينا من غير اكل، ما ينفعش تعاقبينا في الاكل لاننا اطفال صغيرين محتاجين اكل اصلا كل شويه. ايه يا عينيا، هتعلموني بقى اعمل ايه وما اعملش ايه؟ لا ده انتوا عنتوا قليلات الادب قوي. صدقيني مش هنكررها. لا يا عسليه، مفيش منه الكلام ده، يلا قدامي. اخدتها اسماء على اوضه في البيت، كانت اوضه ضلمه، حاطط لهم فيها وحاطط قدامهم طبق جبنه كان باين عليه انها بقالها كتير جدا في التلاجة وناشفه كمان، ورغيفين عيش ناشفين. اهو ده بقى اكلكم النهارده، ابقوا وروني بقى هتقولوا ايه على الاكل ده بعد كده. يا طنط بس الجبنه ناشفه والعيش ناشف قوي، هناكله ازاي؟ والله يا عسل مش بتاعتي، تاكلوا بقى ما تاكلوش، انا جبت لكم الاكل وخلاص. خرجت ساعتها سابتهم وقفلت عليهم الباب. انا مش عارفه هناكل ايه اصلا، الجبنه الناشفه دي والعيش كمان ناشف وريحته مش حلوه، ده اكل ايه بس يا ربي؟ مضطرين يا ملك مضطرين، هنعمل ايه؟ لازم ناكل، لو ما اكلناش هنموت من الجوع. تعرف ان احنا لو متنا اصلا محدش هيدور علينا ولا حد هيقول لنا انتوا كنتوا فين. دي الجبنه لازقه في الطبق وناشفه قوي، انا مش قادره اشم ريحه العيش اصلا كمان. معلش يا حبيبتي، يلا دلوقتي بس علشان نشوف هتطلعنا من الاوضه دي امتى. معقوله يا مالك هتسيبنا هنا وتقول لبابا ان احنا رحنا عند حد من قرايبنا وتسيبنا قاعدين هنا؟ انا خايفه قوي. لا يا قلبي ما تقلقيش، ان شاء الله ربنا مش هيسيبنا زي ما وقف جنبينا قبل كده، هيقف جنبينا وهنطلع من هنا. ما تقلقيش يا حبيبتي. الاوضه هنا ريحتها وحشه قوي، ريحتها صعبه كانها ما اتفتحتش بقالها كتير، واكيد هنا حشرات وصراصير وانا بخاف. ومن سمعك ما انا بخاف اكتر منك، بس زي ما قلت لك ربنا مش هيسيبنا. اهدي بس وكلي واحنا نحاول نتصرف. ربنا مش هيسامحها على اللي بتعمله فينا، ده احنا في رمضان يعني في شهر مفترج، هي ازاي تعمل كده واحنا اطفال وكمان صايمين؟ اديكي قلت يا ملك، ربنا مش هيسامحها ومش هيسيبنا يا حبيبتي. بعد شويه كان جاء ابوهم من الشغل، استغرب لما ملقاش العيال، نادى ساعتها على اسماء وهو مستغرب. اسماء يا اسماء. جت ساعتها اسماء جري. ايوه نعم في ايه؟ امال فين يا بنت العيال؟ مش شايفهم، دول كانوا بيستنوني قبل ما يجي. غريبه يعني. لا ما هم اكلوا وناموا، قالوا ان احنا هننام بدري النهارده. ازاي يعني يا اسماء؟ انا اصلا مش بيحبوا يناموا بدري. في إيه بالظبط؟ قولي لي العيال فين وايه اللي حصل؟ هيكونوا فين يعني؟ قلت لك نايمين، مش هاكلهم. ايه ده بجد؟ وانت مالك بتكلمي كده ليه اصلا؟ انا بسال على عيالي عادي. مش هقول لك تاني تعد لي يا اسماء عشان من امبارح مش عجباني. هو انا عملت ايه يعني؟ هو انت بتقول شكل البيع ولا ايه؟ فجاه بيسمع الاب صوت حاجه بتتكسر في الاوضه المقفوله. هو ايه اللي في الاوضه دي؟ وايه اللي وقع ده يا اسماء؟ وانا ايش عرفني؟ اكيد فار ولا اي حاجه يعني. كبر دماغك وتعالى ناكل. لا والله. طب اوعى كده اما اشوف ايه اللي جوه. لا طبعا تشوف ايه، روح بس الاول غير هدومك وافطر ونشوفه بعدين. الاب عمل انه مش سامع وراح ناحيه الاوضه فتحها بسرعه. كان واقف مصدوم ساعتها لما شاف ولده الاتنين قاعدين وطبق الجبنه البايظ واقع مكسور وعياله قاعدين بيعيطوا من الخوف. يا نهار ابيض، يا حبايبي مين اللي مقعدكم هنا؟ بدأوا العيال يعيطوا جامد مش مبطلين عياط، وهنا كانت أسماء واقفة وبتشوف كل حاجة من بعيد وكانت خايفة. الخوف كان باين قوي على وشها، وكانت باصة للعيال من تحت لتحت عشان ما يتكلموش ولا يقولوا أي حاجة لباباهم. لكن الأب حس وبص لها. أنت اللي عملت في العيال كده يا أسماء؟ أنت اللي مقعدة العيال هنا يا أسماء؟ رد عليا دلوقتي حالا. هو أنا هعمل كده ليه يعني؟ هقعدهم هنا ليه؟ أنا مش فاهمة برضو حاجة. كفاية كدب بقى، كفاية. لا يا بابا، هي فعلا اللي قعدتنا هنا، هي اللي جابت لنا الجبنة والعيش البايظين دول وقالت لنا ما فيش أكل ليكم النهاردة. إيه ده؟ أنت نهارك مش معدي، إزاي تعملي كده في عيالي يا أسماء؟ الأطفال يا شيخة منك لله، وأنا اللي كنت فاكرك بتعامليهم كويس وهم اللي وحشين كده وبيعاملوكوا وحش. أنا قلت لها مرة قبل كده أنا مش هربي عيال غير ولادي، أنا ما غلطتش. ما غلطتيش؟ انت شايفه بعد كل اللي عملتيه ده انك ما غلطتيش؟
يا جبروتك يا شيخة، ده أنا كنت بوصيك عليهم، كنت بقولك العيال غلابة وأيتام، خلي بالك منهم وعامليهم حلو، وخلي بالي منهم بتاع إيه إن شاء الله. حاول ذنب إن أمهم ماتت، أنا مش هعرف أفرح في حياتي ولا هعرف أعيش بسببهم ولا إيه؟ صدقيني لو أعرف إنك قاسية وجحدة كده ما كنتش عمري فكرت إني أتجوزك. أنا اللي مش عايزة أكمل في القرف والعيشة اللي بقت تزهق دي. الأب اللي ما قدرش يستحمل وطلقها وخليها تمشي برا البيت بلا رجعة. أنا آسف يا ولاد، أنا آسف لو ظلمتكم وما كنتش واقف معاكم، أنا آسف لو ما اهتمتش بيكم، أنا وعدتكم إن أغير كل ده. أنا غلطت لما اخترتها تكون زوجة ليا، بس أوعدكم أعوضكم عن كل حاجة. أنا عارفة إن ما كانش بإيدك يا بابا، أنا مش زعلانة ومسامحاك، بس عشان خاطري ما تسيبناش تاني. والله شفنا كتير قوي وتعبنا قوي مع الست دي، كانت بتعاملنا معاملة حرفيا وحشة. لو خدم مش هيرضوا يتعاملوا المعاملة دي كلها. سامحوني يا حبايبي، سامحوني، أنا عارف إني قصرت معاكم، عارف إني غلطت، بس أوعدكم إني هصلح كل حاجة. مسامحينك يا بابا، مش زعلانين منك. قرب أبوهم منهم وحضنهم، أو بدأوا حياة جديدة، حياة حلوة ما فيهاش حقد ولا غل ولا قسوة. الأب اللي قرر يعيش لحياته لولاده بس. ولحد هنا بتكون انتهت الحكاية. يا رب تكون عجبتكم، واستنوني في حكاية جديدة، وأشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.